لبعيد ويجينا يحسسنا عايشين في جنة، وفي la vérité راه يقضي علينا. مرات ال malheur يكون فينا يدينا لبعيد ويجينا يحسسنا عايشين في جنة، وفي la vérité راه يقضي علينا. كل يوم نعس، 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 كل يوم نعس. Enfin اليوم ما يشبهش الاخرين، وين راه يروح ما لباليش وين، مزية l'essentiel بدل ال programme. شهر وانا نعس بان لي عام، كانوا قاع la famille هنا ensemble، بداو ينقصوا بالواحد بال nombre. Je pense وقيل راحو vacances ولا بالك عطاوها قاع la France. هذا وش كنت نستنى la liberté، ندير رايي بلا ما يحس ال quartier، نقز وندخل في الفيلا كي شيكور، هكذا les Nissan اللي دور قاع تبور. نبدا بالحوايج اللي فيهم la valeur، بالذهب والدراهم هذه c'est sûr، ومن بعد ندور على les papiers باه مولاهم كي يرجع يعود يكابي. الحوايج اللي بزاف ثقالة يا ça y est، لازم les choses فيهم valeur و léger. برا الفيلا نروح ونعاود نجي، نبقى ليل كامل ندير فيه trajet. نفيدي الفيلا يعود فيها l'écho، وندي معايا الكلب باكو، وفي الحيط نكتب super MS، وهكذا normalement la mission تخلص. لبست ال combinaison تاعي noir، ورجعت la foulard كحلة عجار. خرجت من الدار في وسط الليل، راه ساعة à peu près 2 pile، غي دوك عقبو منا les Nissan، ما على باليش لا ريسان هم خشان، دايما يعقبو منا يتابعو، تقول يديرو بو راهم الداخل يصوغو. Enfin قدام السور تاع الفيلا شديت الكروشي ودورت الحبيله، طلعت السور بانت لي تحت jardin و une niche فيها كلب gardien. كي هبطت من السور جاي يجري يلعب معايا ويلحس في وجهي، سمانه وهو في البيفتاك ياكل، لازم نكون داير حسابي من الاول. مرات ال malheur يكون فينا يدينا لبعيد ويجينا يحسسنا عايشين في جنة، وفي la vérité راه يقضي علينا. مرات ال malheur يكون فينا يدينا لبعيد ويجينا يحسسنا عايشين في جنة، وفي la vérité راه يقضي علينا. درت على الفيلا تواقي وبيبان كلش مسكر زعما ما كاش لامان، هما شغل لاحو الفيلا في الطريق، لا مش انا واحد اخرين شي ما يفيد. Déjà راني داخل في la chambre هذه ما تكون غير تاع بنتهم la bombe، لقيتها معمرة des chaînes و des bagues، طاق على من طاق. وهذه la chambre الولد صغير مازال للدرك خارج منها تبربير، ما عندي فيها حتى صلاح، déjà عفست على بابون بدا يضبح. Enfin راني في la chambre noire تاع سي قاسي l'homme d'affaires، شعلت la lampe وفتحت l'armoire، بانت لي تحت une valise noire. ريحت على السرير وفتحت la valise، بانوا لي paquet وراق devises و une chemise فيها des dossiers. قول لي واش راك مخبية السي قاسي، حبست وفرينيت la vérité كي لقيت ما بين les dossiers تصويرتي و la plupart تاع les jeunes تاع ال quartier، ومن الفوق مكتوبة nouveau projet. هنا حبست وضرب في وجهي فلاش، حسيت روحي رخيص ما نسواش، l'avenir قاع تاع les jeunes ال quartier كانت هنا بين يدي في ال dossier. وليت رجعت كلش في بلاصتو وندمت على النهارات اللي فاتو، شهر وانا نعس في النهار وفي الظلمة باه نضيع روحي ولاد الحومة. C'est sûr كون صرات لوذ العفسة يبدل ال quartier وقاع البلاصة، يروح ويبني الشركة ailleurs ويخدم غير الناس اللي قدامو malheur. من الاول انا كنت غلط في الحساب، كنت نمشي في طريق مش تاع صواب، ورالي ربي باللي قادر يدك تديك لبعيد وبالنار تحرقك. مرات ال malheur يكون فينا يدينا لبعيد ويجينا يحسسنا عايشين في جنة، وفي la vérité راه يقضي علينا. مرات ال malheur يكون فينا يدينا لبعيد ويجينا يحسسنا عايشين في جنة، وفي la vérité. مرات ال malheur يكون فينا، يدينا لبعيد ويجينا، يحسسنا عايشين في جنة، وفي la vérité راه يقضي علينا.